بسم الله والسلام على رسول الله. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في دورة الذاكرة الخارقة. هذه الدورة التي تعقد هي الدورة الثانية في هذه السنة 2013. نشكركم أولا على الثقة في الدعوة وعلى تلبيتها. نشكركم كذلك على أنكم استثمرتوا في أحسن استثمار لواء في الذاكرة. إذا هنيئا لكم. أتشرف وأنا مسرور باش نتواجد في نفرة مدينتكم وهي مدينتنا وعزائنا. كذلك أشكر الإخوان في مركز مبدعون على الدعوة، وأشكر من خلالهم الأستاذ عثمان وخروش اللي كان سيادة الوصل. إذا على بركة الله سنبدأ في هذه الدورة، دورة الذاكرة الخارقة، وهي من إعداد ديال الخبير الذاكرة العربي سي رياض بن صوصال اللي هو الأستاذ ديالنا، ولكن سأتشرف بتقديمها اليوم أمامكم المدرب عبد العزيز مسافري. عبد العزيز مسافري هو عبد ربي، هو مدرب في التنمية البشرية، معتمد من أكاديمية الدكتور العداقي، ومعتمد من مؤسسة البطولة العربية في تدريب الذاكرة. كذلك بالنسبة لهذه الدورة يمكن أنا ديما تنبغي نبداها بواحد الطريقة، هو هذا الجهاز هذا اسمه هذا التليفون، هاتف القاعد كيف يسميه الهاتف الذكي. هذا نقول ليه عدو الذاكرة هو هذا. صحيح، هذا هو عدو الذاكرة. إذا نقدموا لجوج الحوايج، هو أنه باش نقول بأن ملي ولا هذا البورتابل ولينا تنساو حتى التليفون ديال الدار ما تعقلوا عليه. وثانيا بغيت كاع يعني التليفون يدير على الصامت او اللي يطفيه باش لانه باش نركزوا مزيان باش التحت ما يشوش على نتمناو كذلك نتحملوا شويه بالنسبه للشارع. على كل حال غادي نديروا هذا الجهد باش كاملين نستمروا الظروف مواتيه. عندنا الان هذا الرميطه، كاين شي حد فيكم اللي يقدر يعقل عليه؟ ها؟ علاش؟ واش فيها هاي هذه الارقام هذه هي ارقام عشوائيه باديه من 9 وتنتهي ب3. واش كاين شي واحد الان اللي نعطيه المده اللي كافيه عاود يتذكروا لنا؟ اذا شنو الرسومات الاولى على بالنسبه لهذه الارقام؟ والصعيبه ولا ما نقدروش؟ التركيز ما كاينش. اذا بالتالي هو اولا باش نقولوا ماشي ما نقدروش، خصنا نركزوا، خصنا ندربوا، خصنا نشوفوا طرق. اما الانسان راه ما تيفوت حتى حاجه. اذا بالتالي الله سبحانه وتعالى اعطى احسن ما خلق هو الدماغ وعطاه لنا الان. اذا بالتالي نقدروا. اذا هذا الشيء اللي غادي نشوف هذه الدوره، غادي نشوف مجموعه ديال الاستراتيجيات اللي بوحدكم انتم اللي في القاعد تكونوا عارفينها، وندربوا عليها باش نذكروا قوائم، ونذكروا وجوه اسماء، ونذكروا هذه الاعداد. بالتالي ماشي شي حاجه صعيبه ولكن ندربوا. وهذه الاستراتيجيات ما تنتهيش هي في هذه الدوره اللي فيها 12 ساعه، ولكن خصنا نتعودوا عليها ننميوها، وبالتالي نتلاقاو في شي لقاء اخر ان شاء الله غادي تكونوا تقدموا نتائج مبهره، وغادي تلاحظوا انتم بنفسكم التحسن اللي غادي تلاحظوه في حياتكم مع اولادكم، في عائلتكم، في العام الى اخره. اذا بالتالي حنا الان غادي نبداو غير ورشه كيف قال السي عثمان، ناخذ هذه الاستراتيجيات ولكن خصنا ننميوها، لانه المخ هو عضله من العضلات ديال جسم الانسان، وبالتالي دخل لشي قاعه الرياضه تنمي العضلات ديالكم. اذا انتم الان هذه البدايه باش ننميو هذه العضله اللي عندنا. هذا هو خبير الذاكره الاستاذ رياض بن صوصه. بالنسبه لهذه البطوله العربيه اللي هو اللي اسسها في 2009 وكانت هي محصوره في الجزائر، ولكن في 2012 ولا زرع مجموعه الدول، وبالتالي تمكن باش ينظم في الجزائر اول بطوله عربيه بمشاركه 14 دوله منها المغرب. بسم الله والسلام على رسول الله. اخواني اخواتي، مرحبا بكم في دوره الذاكره الخارقه. هذه الدوره التي تعقد هي الدوره الثانيه في هذه السنه 2013. نشكركم اولا على
الثقه في الدعوه وعلى تلبيتها. نشكركم كذلك على انكم استثمرتوا في احسن استثمار اللي هو في الذاكره. اذا هنيئا لكم. اتشرف وانا مسرور باش نتواجد في كنيفره مدينتكم وهي مدينتنا وعز علينا. كذلك اشكر الاخوان في مركز مبدعون على الدعوه، واشكر من خلالهم الاستاذ عثمان وخروش اللي كان سيد الوصل. اذا على بركه الله سنبدا في هذه الدوره، دوره الذاكره الخارقه، وهي من اعداد ديال خبير الذاكره العربي سي رياض بن صوصال اللي هو الاستاذ ديالنا، ولكن ساتشرف بتقديمها اليوم امامكم المدرب عبد العزيز مسافري. عبد العزيز مسافري هو عبد ربي، هو مدرب في التنميه البشريه، معتمد من اكاديميه الدكتور العداقي، ومعتمد من مؤسسه البطوله العربيه في تدريب الذاكره. كذلك بالنسبه لهذه الدوره يمكن انا ديما تنبغي نبداها بواحد الطريقه، هو هذا الجهاز هذا اسمه هذا التليفون، هاتف القاعد كيسميه هاتف الذكي. هذا نقول ليه عدو الذاكره هو هذا. صحيح، هذا هو عدو الذاكره. اذا تقدموا لجوج الحوايج، هو انه باش نقول بان ملي ولا هذا البورتابل ولينا تنساو، حتى التليفون ديال الدار ما تعقلوا عليه. وثانيا بغيت كاع يعني التليفون يدير على الصامت او اللي يطفيه باش لانه باش نركزوا مزيان باش التحت ما يشوش على نتمناو كذلك نتحملوا شويه بالنسبه للشارع. على كل حال غادي نديروا هذا الجهد باش كاملين تمر الظروف مواتيه. عندنا الان هضروا على طريق. كاين شي حد فيكم اللي يقدر يعقل عليه؟ ها؟ علاش؟ ما شفناهوش. هذه الارقام هذه هي ارقام عشوائيه باديه من 9 وتنتهي ب3. واش كاين شي واحد الان اللي نعطيه المده اللي كافيه عاود يذكروا لنا؟ على كل حال اذا شنو الرسومات الاولى على بالنسبه لهذه الارقام؟ واش صعيبه ولا ما نقدروش؟ التركيز ما كاينش. اذا بالتالي هو اولا باش نقولوا ماشي ما نقدروش، عياده خصنا نركزوا، خصنا ندربوا، خصنا نشوفوا طرق. اما الانسان راه ما تيفوت حتى حاجه. اذا بالتالي الله سبحانه وتعالى اعطى احسن الخلق هو الدماغ وعطاه لنا الان. اذا بالتالي نقدروا. اذا هذا الشيء اللي غادي نشوف هذه الدوره، غادي نشوف مجموعه ديال الاستراتيجيات اللي بوحدكم انتم اللي في القاعد تكونوا عارفينها، وندربوا عليها باش نذكروا قوائم، ونذكروا وجوه اسماء، ونذكروا هذه الاعداد. بالتالي ماشي شي حاجه صعيبه ولكن ندربوا. وهذه الاستراتيجيات ما تنتهيش هي في هذه الدوره اللي هي فيها 12 ساعه، ولكن خصنا نتعودوا عليها، ننميوها، وبالتالي نتلاقاو في شي لقاء اخر ان شاء الله غادي تكونوا تقدموا نتائج مبهره، وغادي تلاحظوا انتم بنفسكم التحسن اللي غادي تلاحظوه في حياتكم مع ولادكم، في عائلتكم، في العمل الاخر. اذا بالتالي حنا الان غادي نبداو غير ورشه كيبقى الاستعمال، ناخذ هذه الاستراتيجيات ولكن خصنا ننميوها، لانه المخ هو عضله من العضلات ديال جسم الانسان، وبالتالي دخل شي قاعه الرياضه تنمي العضلات ديالكم. اذا انتم الان هذه البدايه باش ننميو هذه العضله اللي عندنا. هذا هو خبير الذاكره الاستاذ رياض بن صوصه. بالنسبه لهذه البطوله العربيه اللي هو اللي اسسها في 2009 وكانت هي محصوره في الجزائر، ولكن في 2012 ولا زرح مجموعه الدول، وبالتالي تمكن باش ينظم في الجزائر اول بطوله عربيه بمشاركه 14 دوله منها المغرب.